حياكم الله بريفيوهات بي سي دي، واهلا وسهلا بكم من جديد. معنا اليوم كيبوردات من شركه داكي 1 وداكي ميني 1، وايضا المقاس الفول سايز 128. حنبدا نعمل لكم ريفيوهات سريعه مع انبوكسنج للكيبوردات هذه بازرارها وسويتشاتها المختلفه، سواء البلو او الريد تشيري ميكس ار جي بي. نبدا بالميني، تابعونا وحياكم الله. حياكم الله. معانا اليوم اللي هي كيبورد داكي ميني، الحجم 60%، اللي هو يعتبر اصغر حجم من كيبوردات داكي او الكيبوردات الموجوده بالعالم. طبعا موجود منهم الالوان اللي كلها فئه الازرار تشيري ام اكس، منها البراون، الريد، وسويتش البلو. نسوي لكم انبوكسنج على قطعه واحده ما تعتبر بنفس المواصفات. طبعا كلها هذه متوفره في bcd.com.sa في الموقع والمعرض. طبعا بتصميم داكي المعروف. طبعا الضمان سنتين، ضمانها سنتين في بي سي دي. هذا الكيبورد زي ما احنا شايفين الان. توصيل الكيبورد عن طريق منفذ يو اس بي تايب سي على شعار داكي ميني. طبعا هذا سايز 60% بسويتشاتها المختلفة، سواء اللي موجود معي البراون او الريد او البلو. طبعا داخل الكيبورد ملصقات داكي بالاضافه للسلك، بالاضافه لازرار تخصيص من داكي بالوان مختلفه على حسب لون الكيبورد، نفس اللون الخارجي طبعا. وكيبل التوصيل، بالاضافه الى بلوجر الازرار، القطعه تسحب فيها الزر، ايضا عليها شعار داكي. متوفره كلها في bcd.com.sa.